السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بكم متابعي قناة محمد الروسي على اليوتيوب. النهارده إن شاء الله هنعمل فكرة جديدة باستخدام عيدان خفض اللسان اللي هي دي اللي موجودة في أي صيدلية قريبة منك. هنتعلم نعمل بيها فكرة جديدة إن شاء الله النهارده، فأتمنى تعجبكم. فتابع معايا الفيديو، ما تنساش بقى اللايك وسبسكرايب وتشير الفيديو على مواقع السوشيال